هانتوما الحبايب ديالي، انا دابا عملت الطاجين رجعته يطيب، طاجين بالجداد وبطاطا. ايوا خوتي كان هذا هو الفيديو ديالنا الحبايب ديالي. حنا خوتي نشاركوا معكم اي حاجة. السلام عليكم الحبايب ديالنا، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى من الله تكونوا دائما بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله يا ربي، اليوم الاخر في هذه البلاصة هذه، ان شاء الله غنمشيو لجهة اخرى. واليوم قلت لهم عطوني المنشار غنحرك لكم الزيتون، ما عندكم ما تعملوا به كامل. هاي البارح حيدنا وحده ودابا وحده. ها انتينا ما تمشي ما تخلي لمسه زيتونه هنايا. هايداك حتى جدي نضرب هذاك اللي فوق راسك اخاي بالقصبه. ها هي نبيل، يا نبيل باقي باقي. ها قلبي نتوما خوتي، احنا طيحنا واحد الشطبه. هرب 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 هرب. نتوما خوتي طيحنا واحد الزيتونه ما لحقناهاش. هانتوما الحبايب ديالي، ها حنا سالينا هاد الزيتونات هادو بجوج، وباقيين هادوك راه هما اللي باقيين يبان لكم الفيديو كاملين. ضربنا هادوك كبارين. نبيلة اين هي؟ هذيك راهي اللي مغطيه، راهي اللي فيها هذيك الشطاب يابسين. فدوا راه هي ضروي واحد اللقمة، بقاو لنا الماء قلنا نخوهم عليهم حسن. هذيك طلعت تما مزيونه الصراحة. باقي لنا هادوك راه هما 1 2 3 4 5، 5 الزيتونات اللي باقينا. وغنمشيو ان شاء الله يا ربي للجهاد ليهين. يلا خوتي كان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى نكونوا خفافين على قلوبكم، وما تنساوناش من الدعم وال partage و les likes والاشتراك في القناة. مع السلامة الى الفيديو المقبل ان شاء الله يا رب. لا كذاب. أميرة. أميرة. أنا أصلا غنمشي نضرب الزيتون من هنا، جلس بحالي. جلس تما في الدار، جلس. وي. والله أكبر. سابقي يا نبيلة. هويلي حسب لي تقطع الزيتونة كاملة. يانا. حيد عليا هذا خوفني. كان طاكي كان سيبرا سيبرا. هانتوما الحبايب ديالي، انا دابا عملت الطاجين رجعته يطيب، طاجين بالجداد وبطاطا. ايوا خوتي كان هذا هو الفيديو ديالنا الحبايب ديالي. حنا خوتي نشاركوا معكم اي حاجة، كنتمنوا نكونوا خفافين على قلوبكم، وما تنساوناش من الدعم وال partage و les likes والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. دابا خوتي راه حنا كنشاركوا معكم اليوميات ديالنا كيفاش كندوزوهم في الجبل. هانتوما الحبايب ديالي، عندنا هنا العويدات، هذا الطاجين يا خوتي. ايوا اميره هي تخربق عليا هنايا، حمقت لي الراس ديالي. ايوا فدوى راه هي فينا هي اليوم، انا عفيتها من الغدا، كان دائما الطيب هي، اليوم قلت لها خليني انا نطيب لك. دابا خوتي سالينا مع بنلقطو الزيتون اللي طايح في الارض ونمشيو للجهة اخرى نتغداو ونمشيو لجهة اخرى ان شاء الله يا رب. خليكم معنا خوتي.